وانا خوتي جالس كنتشمش شوية وانا ندخل قصبه النور، وانا غادي مسركل ومدندن باغي باش نمشي للدار باش نجبد واحد اللعيبة، وانا نلقى الباب كاع ما كتسد وهما يضربوني بكره، وانا نقول لهم ما بغيتوش تجمعوا هاد الكره هي تنقطع، وبقاو تيرغبوني. انا قلت لهم الا بغيتوا هاد الكره عندكم واحد التحدي، وتيقولوا لي غير ورينا هاد التحدي، عرضنا كره نقسموا مجموعات ودرت لهم الفيتات باش نشوف شكون هو اسرع واحد فيهم، واللي كيربح كيتاهل. بالتالي غيتلاقاو ثلاثة من هاد المجموعات هادو، اللي واحد فيهم غادي يربح واحد الجائزة. كما كتشوفوا كاع الدراري هنا السرعة ديالهم حتى 30 كيلومتر في الساعة. غادي نحير باش ندير المتاهل واحد غادي يربح هاد الجائزة، ما كاين غير السونطر وهنايا والسي 90 والسبيري. وهنا مع ربح هاد خونا هذا جات المرحلة ديال ال finale، وهنايا ربح هاد خونا هذا اللي مركب السي 90 في رجليه، ربح قلت لي غتضرب 10000 ديال ال jonglage، وهنا بقى كيضرب حتى وصل 999000 وضرب ال 10000، ودابا غادي يدير الجائزة. ما يمكنش. وهنا ربح الجائزة ديالو اللي هي survêt.